رجعنا لكم مرة أخرى، هذيك باش نستضيفوا معنا رئيس الوفد الليبي ولاء سامي. عسلامة مدام. مرحبتين بك حبيبتي. أنت جيتي من الجزائر، من ليبيا؟ من ليبيا ايه جاي إن شاء الله. أهلا وسهلا فيك. أهلا بك حبيبتي. بالنسبة وجودك في دورة البسام اللي هو أول مرة يشرفنا في تونس، شنو رأيك في الدورة هذه؟ شنو تقييمك عليها؟ بالنسبة لأول حاجة نشكركم على الاستضافة الحلوة هذه. أهلا وسهلا. سلمك حبيبتي. وثاني حاجة إن شاء الله يعني معناها بالنسبة للدورة ما شاء الله جنينة، وأصلا هو بسام حسين العراقي غني على التعريف ومحبوب وشغله حلو ونظيف، وفي هلبة من ارتستات الهير ستايل حابين ان هم يكونوا معاه وان هم يتعلموا معاه. وبالنسبه للارتستات الليبيات يحبوا ان هم يضيفوا لمسات على شغلهم، فطبعا عنده هو لمسات حلوه وجميله، فهذا علاش احنا جينا يعني هو زادكم اضافه، يعني استفدتوا من الاضافه هذه؟ اكيد طبيعي، ايه اكيد الانسان يقعد طول عمره هو يتعلم، يعني مش خلاص معناها واحده اوكي متعلمه معناها خلاص، يعني لا، انسان يقول لك الانسان اللي يموت وهو يتعلم. مدام ولاء انت اكيد يعني غنيه عن التعريف، قبل نقبل حكينا ايش فما جديد؟ نجم تحكي لي شويه ايش عندك جديد؟ والله شنو هو الجديد؟ ان شاء الله كان هيك في المستقبل يبدا يكون في ايفنتات، وحيكون في ان شاء الله بدنا مهرجانات يعني في ليبيا بالنسبه لغادي، وهنا حتى هنا كان في اي دعوه جايه في تونس، فما فيش مشكله، ما عنديش مشكله، بدات يعني يكون ايفنت يكون كويس واسم معروف وشغل كويس، فعلاش نقولوا لا؟ يعني بنعتبر احنا تونس هذه بلادنا الثانيه. في تونس كثروا يعني برشا الحلاقات في تونس هنايا. ايه كذلك عندكم في ليبيا برشا ولا شويه يعني الاقبال على الحلاقه؟ لا هو لا، عندنا حلاقين وعندنا ارتستات ما شاء الله، يعني في ارتستات يدياتهم ذهب بالنسبه للليبيات، غير مش في اللي يدياتها ذهب مش معروفه ومش اسمها مش طالعه هلبة، لكن توا بدا الشيء بدا يطلع واحده واحده بحكم زمان، يعني ما شوف العادات والتقاليد، لكن توا الحمد لله يعني بدات الواحد يتمدن شويه ويطلع بشويه، والحمد لله يعني بدات تمشي اليوم. لا في ارتستات ما شاء الله عليهم، يعني بالنسبه للهير ستايل الميك اب فعندنا ايدين ذهب يعني. كرئيسة الوفد يعني الفريق اللي انت تقيد فيه يا ترى يعني يستحق يعني انه يكون في فريقك يعني عندهم لمسات، عندهم ما يضيفوا في الفريق؟ ايه بالنسبه للمشتركات اللي معاي ما شاء الله عليهم كلهم واسمائهم معناها معروفه وشغلهم نظيف، ويحبوا ان هم يتعلموا كل حاجه، يشوفوا شنو هو جديد، شنو فيه جديد، باش يبدا مستمرين في العمل بتاعهم، يعني هم بيضيفوا لمسات، لان هم ما شاء الله حكم عليهم كويسين ما شاء الله على ايدياتهم، لكن بنزيدوا عارفين انه هو طبعا كوافير بسام ايدياته ما شاء الله، حتى هو ذهب زي ما يقولوا في التسريحات وفي الامور هذه كلها، فحابين يشوف مرات في تكنيكات حاجات غايبه عليهم يضيفوها على الشغل بتاعهم يعني. طيب يعني قابلنا برشا يعني بنات صغار كبار نساء، حتى نساء تلقاهم في عمر كبير قاعدين يعني يتعلموا في الحلاقه، قاعدين يعني مع انه فما برشا قاعدين واخدين فكره خايبه على الحلاقه اللي هو يعني دومين مش هو صح، هو زمان كان فيه واخدين هيك ان هي هذه مزينه، لا معناها ان هي مطوره واحد، لا توا لا، بدات الحكايه بدات تتمدن، وبدا الحكايه في وسائل اعلام وفي نت وفي مع زي هذاك كان زمان اياماتنا احنا يعني، لكن توا لا الحمد لله بدات المراه الليبيه بدات تطلع يعني في اي مجال، مش شرط ارتستات يعني، في المضيفه، في الممرضه، دكتوره، لا بدات الشغل عادي يعني، ما عادش زي قبل، ممكن قله بس قله ان هم قاعدين على العادات والتقاليد بتاع زمان يعني.
مش تحضر حدنا دورات أخرى وإلا؟ ان شاء الله كان في دورات مثلا زي هذه وكل شيء، علاش لا يعني، وتعتبر زي ما قلت لك يعني في الاول هي تونس قريب. هو في دعوات لكن قاعدين تو بنبرمجوا عليها يعني لنا هوك في ان شاء الله ان شاء الله نشوف. ايه في ورا في جرة بعضهم هيك هلبة الحق يعني، فناخذوا استراحة كل فترة ونجو يعني. وكان لنا لقاء احنا قبله من فترة. ايه كلمة حرة يعني، كلمة شكر، تحب تشكر عبيد، تحب تقدم تحية، تحب نقدم طبعا تحية للمنظمين المهرجان مدام سماح ومدام امال واستاذ لطفي الخروبي، لحقوا من جميع من قام بالمهرجان، هو من كبيرهم من صغيرهم يعني، مهرجان جنين وفي تنسيق جنين، فحابة نشكرهم ونشكر طبعا كوافير بسام ومدام تنور على ان هم معنا احتوجوا وعطوا اضافات للارتستات بالنسبه لجميع الدول اللي كانوا حاضرين من فلسطين والجزائر والمغرب وليبيا وتونس. فنشكر جميع الموجودين والمشاركين ونشكركم انتم طبعا حتى هو بالاستضافه الحلوه هذه، وتحيه حتى لرئيس نقابه الحلاقه والتجميل بليبيا استاذ عبد المولى بونواره، حتى هو يعتبر دعم لينا في المشي للايفنتات المهرجانات يعني، بحكم اني عضوه في النقابه. ولا اسامي من ليبيا، تشرفت برشا. تسلمي حبيبتي، تسلمي. مرحبا بك في تونس. الله يبارك بلدنا الثانيه احنا هذه. مرحبا بك. الله يبارك فيك، تسلمي حبيبتي، تسلمي.